ضروري ما غتخلع، ما غتصدم ملي كتشوف دريه صغيرة عندها 10 سنين بلا مشى لها وجهها، شنو انت براسك كي غتحسي؟ عندها 10 سنين، كتقرا في الرابع. انا وليت انا طايحة انا وياها في الزنقه، طايحة عليه وكنغوت. راه جوج درسات، راه الفك ديالها تهرست ولا جوج درسات من الفوق، وحده طاحت وحده ما عرفنا فين مشات، من الفك الفوقاني. واش دارت ليها الدريه دي؟ والله اعلم. الدريه راه كانت صغيره، واش الدريه شحال دابا ديري هذيك صغيرة مول 10 سنين؟ دمرها دمرها، شواها وشوا عائله على قدها، شواها كاملين. خديجه، كي بقيتي شويه؟ الحمد لله، الحمد لله، ماشي مشكل، دابا يرجع كلشي كيف ما كان، سمعتي؟ خصك تكوني قوية وتكوني شجاعه، فهمتي؟ قولي يا ربي تعطيني الشفاء وربي معاك. اش ذنب هاد البنت؟ واش ذنب هاد الوالدين؟ عايشين على قد الحال، عايشين على قدهم. السلام عليكم. انا الاب ديال الدريه خديجة اللي ضربت في وجهها. انا كنت ناعس، كنسمع في الزنقة بنت فلان مضروبة مضروبه، طليت من الشرجم من هنا كيقولوا في البنت فلان، هبط لقيتها مضروبه. استخرت امه، انا ما كنت ناعس، راني يدي ناعس. كتبان لي الدريه جايبين انا مضروبه، بنت فلان بنت فلان مضروبه. طليت على وجهها ما قدرتش، تصدمت. جابوها شي ناس، مولي جابوها من الضربات. يعني فين الضربة؟ واش ضربت غير في الزنقة ولا ضربت برا؟ في الشارع اخر هنا. يعني ماشي كانت في المدرسه؟ لا، كانت في الليل 11 الليل، كاين شي مدرسه. مشات تسخر، سخرت امها، هي اللي سخرتها. انا ناعس، راني يدي نعس، نسمع هذاك الشيء اللي وقع. بنيتها شحال في العمر عندها ديالها؟ 10 سنين، كتقرا في الرابع. دابا هو ضيع لها في المدرسة، دابا قال والو على الهبطه، ضيع لها امتحانات. دابا الحالة النفسية مأثره، والدريه مأثره، الدريه ما بقاش بغات تمشي للسبيطار، ما بقاش بغات تهضر مع حتى واحد، المراية ما بقاش بغات تشوف فيها. الدريه ولات كتقول لك مدرستي مدرستي. مأثرة، ماشي النفسية ديالنا حنا مأثرة، ما بقيناش نهضروا مع كاع مع الصحابة، والله غالب الله وصايب. راه كان صبروا وصافي، ما عندنا ما نديرو، داكشي ديال الله ما عندنا ما نديرو. ضروري ما غتخلع، ما غتصدم ملي كتشوف دريه صغيرة عندها 10 سنين بلا مشى لها وجهها، شنو كي انت براسك كي غتحسي؟ ماش غتحسي؟ ما عندك ما ديري. وتصدمنا، تصدمنا، مشات معاها من جيراننا، هي اللي مشات معاها، بدات تدينا للسبيطار. هادو شحال تبعناهم والله. الدريه من ضربات، الدريه اصلا دابا باقا مخلوعه، خاصها طبيب نفساني، خاصها دابا حاليا طبيب نفساني اللي غي يمشي يهز لها المعنويات ديالها تخرج من هاد الصدمة اللي فيها. والغالب الله ما عندنا ما نديرو. كنطلبوا من السلطات تاخذ لنا حقنا في هاد السيد اللي تعدى عليها اقرب وقت. هذا خلي الميكرو هنايا. هذا اللي ضربها واش هو ولد الحومه هنايا ولا جاركم؟ الحومه تما ما عرفناش حنا، المهم عمود الحومه تما باين. ما كاينش شنو سبب هاد الضربة؟ واش بيناتكم شي حساب ولا؟ حنا ما كتخاصموا مع حد. من الدار الكروسه، راه كنبيعو شريها في صيفو، من الكروسه للدار، الدار الكروسه. الدريه كتقدى تحس بالضربه جاتها بود الوجه ديالها. ما عندنا عداوة مع حد، ما كنتخاصموا مع حد. الضربة شحال فيها من غرزه؟ 64 غرزه. واش وريتك التصويره ديال اللي صورنا؟ تخلعي اختي والله. لا. الضربة ديال العداوة هذه. انا ديال القتل هذيك، راه كون جات لها هنا في الحال، هنا في العروق ديال، وراه مشات عند الله. راه جوج درسات، راه الفك ديالها تهرست ولا جوج درسات من الفوق، وحده طاحت وحده ما عرفنا فين مشات، من الفك الفوقاني. واش دارت ليها الدريه دي؟ والله اعلم. الدريه راه كانت صغيره، واش الدريه شحال دابا ديري هذيك صغيرة مول 10 سنين؟ كنقولوا ودي عندها 16 عام 17 عام، بينو وبينها شي حساب، نقولوا ودي راه بينو وبينها شي حساب، وراها صغيرة هذيك اش تعرف؟ ما عارفه والو. هي ما كانتش تجي عندكم تقول لكم راه تيتعرض لها شي واحد ولا ربما؟ راه كبير هذا، ماشي صغير، راه كبير، راه ماشي باقي صغير، راه كبير، ماشي صغير ولا راه بعقل هذا. دابا شنو الجديد في القضية من بعد ما ضربها؟ وحنا دافعين الملف في المخزن، هو اللي غياخذ المجرى ديالو، هو اللي غيفصل بين هذا السيد اللي ياخذ فيه الحق وياخذ لنا المخزن حتى هو حقنا منه. يعني الظاهرة ديال التشرمين ديال الوجه، ديال الضرب ديال الوجه اللي ولينا اكثر كنشوفوا بزاف، اكثر. بزاف كما قلت. شي ديال المصائب كثروا بزاف، ما بقاش بنادم، واش حتى بنادم كبير وكيخاف، بقى صغير كبير وكيخاف على راسو. لا اله الا الله. ونطلبوا من الله شي محسن ومحسنه يشوف من الدري على حساب وجهها، شي كنطلبوا من الله ال cicatrice بقى في وجهها والدري باقا صغيره. المجتمع ما كيرحمش اختي، المجتمع الله ما كيرحم بالله. يعني بنت 10 سنين تتعاني من دابا وهي تتعاني. غتبرا، غتبدا تعاني، تبرا لها الضرب ولا شي حاجه، غتشوفها راه وجهها في المراية راه غتعاني، ماشي ما غتعانيش. ايوا طلبوا من الله. ما تدخلتش شي جمعية باش انها الساعة ما شفنا جمعيه، الساعة ما شفنا حتى واحد، كذبوا على كذبوا على الله. السلام عليكم. بنتي صيفط لها الخميس 11، صيفط تجيب لي جوج خبزات، واقفة حدا الباب كنتسنى تجيبو لي جوج عيالات على وجهها. صافي ملي عراو لي، قلت لهم عراو لي بنتي، الدم كيقطع، وراوها ليا. صافي ما عقلتش، طحت. ضربها عند الحانوت، قالت لك يلاه شدت الصرف وهي مدت ليها الخبز، جات الدقة. يعني ضربها من اللور. جات الدقة شيرة ولا لا جات. مول الحانوت ما عندوش كاميرا، ما عندوش؟ قال لي ما شدش. مول الحانوت غيقول لك. انا ما شدش. مول الحانوت هذيك الساعة شطب وجفف الدم وسال. حنا اصلا هذيك اللي جابوها لينا كان اللي ما يجيبوهاش، كان اللي ما يجيبوهاش، كان اللي يخلوها تجي la balance كلشي تهزمت. حنا حتى حنا ما عرفناها، صافي تحرقنا وتشوينا، صافي ما عقلناش. انت تصدمتي ملي شفتي بنتك؟ صدمت. انا وليت انا طايحة انا وياها في الزنقه، طايحة عليها وكنغوت، تا كبوا عليا المعاضن شديتها. بنيتها بنت 10 سنين، شنو؟ 10 سنين. شنو؟ والو، دمرها دمرها، شواها وشوا عائلة على قدها، شوانا كاملين، عمامها، باها، جدها، كلشي، جداها، كلشي. حسبي الله ونعم الوكيل في هاد الإنسان، ما بينو وبينو حتى حاجة، ما كنعرفو ما كيعرفنا. دابا البنيته كيفاش دايرة، كيفاش كتعاملوا معاها؟ حتى انا قلت لك كنكون ناعسه انا وياها، عندي بنتي عندها 10 شهور، كنكون نرضع في بنتي حتى كتبان ليا بنتي ناضت، كتنوض ولات بحال كتنوض طاج. ملي شافتو مسخر ولا شافتو غادي كنقولوا لها غيخرج ولا نقول لها لا ما تخرجش. ولات كتخاف. اه، تقول باغا تشدها، لا ما تخرجش. هي غدا حتى دابا نيت كنبغيو نديو للطبيب ما كتبغيش تخرج، ولا بغينا نديو مشات تخشات حتى الثلاجة، كتقول لنا لا ما غاداش ما غاداش. دمرها. يعني البنت تاثرت بالضربه. تأثرت. ماشي ضربه سهلة صراحه. تأثرت. ضربه خايبة. ضربه تاكلش، ما تاكلش الا الماكلة، شتي ما تاكلش الماكلة. عندك ما كتقدر تاكل، ما كتقدر والو. السراقه باش كناكلو، السراقه، وخاصها تكون متكيه باش ما يمشيش ليها الماكلة. لهنا طوالات، فاهم، واحد المراية قالت لك درقي ليا، درنا لها ازار باش مدرقين. مابقاش قادرة باش ما تشوف. تشوفش ديك الفاصمه اللي في وجهها، هي على الفاصمه ما بقاش ما كتبغيش تشوف. مابقاتش قادرة تواجه راسها. تصاور ديالها ملي كانت تصور قبل ما تكون في هذيك الضربة، قالت ما تبقاش توريهم ليا، بحال زعما بغات تشوف هذيك الحالة اللي فيها دابا، صافي ما بقاش بغات تشوف. كيفاش دايرة الحالة النفسية ديالك من بعد ما؟ واش نقول لك، انا بكا ما بقيتش صافي نشفت. انا كنت من الايامات الاولى نشفت، دابا ولات كنشوفني نبكي كتقول لي لا تبكي دير شي حاجة في راسك، مابقيتش تبكي. شنو المطالب ديالكم؟ هو كنطلبوا من الله سبحانه وتعالى، هو الكبير هو الاول بعدا ياخذ الحق في هاد السيد، وكنطلبوا من الله شي محسن ولا محسنة يشوف من هاد الحال ديال الدريه اثر ثانيا، شوف على قبل ولا ما يعطيني ما ولا شي، هو يتكلف به الطبيب. شي اللي كنطلبوا من الله سبحانه وتعالى هو يدير شي شاوي ديال الخير والله. انتم ناس على قد الحال. دراري. ساكن في دار با، انا دار با، انا لا دار والو، انا با عاطيني بيت ساكن فيه، عندي 4 الوليدات، ماشي ما عندي لا ظهر لا والو، كنكسب الحوايج اللي فوق ظهري ولا حد. كنجيب ليه مع القوت ديال النهار ياكلو، والغد الاخر ويحن الله عاوتاني. ماشي عندي شي خدمه، غادي راه كروسه ديال صايكو كنبيع فيها. شي عندي. حكركم هاد السيد بهاد ايوا شوف، المعنى راه باين. على الدريه. تعدى على الدريه، كون عندك بعدا شي تجربه ديها والو، ما عندناش. يكون غير عندكم مثلا حساب معاه، نقولوا عندنا حساب، ما كنتخاصموا مع حد، حنا كنصبروا في حقنا. انا كبير وكنصبر في حقي كاع. لا تناقش معاه، تناقش مع اي واحد، صافي، الله يعاون في البلاصه، الله يعاون. باش نوصلوا للمرحله لا، عمرنا تخاصمنا مع شي واحد، ما عمرنا تعايبنا مع شي واحد. دابا الدريه كيفاش دايره؟ مقطله. راه دابا دات واحد الدريه تشوفها واحد الطبيب ما بغاش تمشي معاه. دابا راه شي 3 السوايع باقي ما جاوش، مع 4 السوايع دابا باقي ما جاوش، باقي ما جاوش. ما تدخلتش شي طبيبه باش دير لها شي عمليه؟ الساعة باقي اختي، باقي ما دخلت حتى شي واحد. كذب والله، باقي ما دخلت حتى شي واحد، باقي على الله. الله نكذبوا، الله نكذبوا ونافقوا، الساعة ما كاين والو. ما كرهتوش؟ ما كرهناش، انا ما كرهناش، وغالب الله ما كرهناش حتى واحد ما كره. طلبوا من الله سبحانه وتعالى يشوف شي ولد من الله هو الاول بعدا، شوف شي محسن ولا محسنة هو يتكلف بالدريه، ماشي ما راه الخبز راه تنجيبو ليه باش ما عطاوها وصافي.